السلام عليكم خوتي العزاز، بخير كلشي مزيان، الله يحفظكم. اليوم غنمشيو نقادو واحد الطريق. المهم نقادو واحد الطريق، هي النتيجة ديالها كيفاش كانت قبل الخدمة. كنكرفسها بزاف، مع جات الشتا تكرفسها بزاف، شفتوها مكرفسه فيها الجروفه فيها الحجر بزاف. المهم نقيها نقادها ان شاء الله. المهم اول ما كنشوف فيديو ديالي دير شي متابعه وشي like باش نقدروا نستمروا ان شاء الله. الحمد لله حنا ما كنقدموش شي محتوى اللي فيه التفاهة ولا شي حاجة، كنقدموا محتوى استفادي ولا محتوى نافع على الناس، فهمتي؟ هذا الشيء اللي كنقدموه حنا الحمد لله. انا راه مدة سيمانه دابا، انا مده سيمانه وانا كنقاد في هاد الطريق هادي، سيمانه وانا كنقاد فيها. الاولى كنت درت الحجار، درت التراب، درت الماء، درت كلشي. راه ما كانتش بحال هكا هي السيمانة، راه ما كانتش بحال هكا، كانت مخربقه في الاول، كانوا فيها الجروف. راه نبين لكم الفيديو اللي كيفاش كانت في الاول. بسم الله على بركة الله. هاد الحجر هذا راه انا اللي جبتو حطيتو هنا على حساب الطريق، مع كيدوز الواد هنا باش الا داز شي طوموبيل ولا شي حاجة ما توحلش هنا، يكون داك الغيص ديك الترابه، فهمتوا؟ ولات دابا يمكن البنادم يدوز عادي. دابا راه ما كانش هاد الطريق بحال هكا، هاد الطريق راه غنوريها لكم في الفيديو، ما كانش بحال هكا. هاد الطريق هادي كانت كاملة جروفه، كانت كاملة جروفه. جد داك الموتور ديال ال dégageur داك اللي كيحيد الحجر، حيدت به داك الحجر كامل اللي كان هنا، ودرت هاد الحجر هاد الصغير هذا ما كانش هنا. هذا راه اش كنجدو.